السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بالف صحة وعافيه. اليوم جبت لكم هاد الدويره معايا في كيتيا مراكش ديال هاد صورت لكم بعض الاشياء وصورت لكم اخر المعروضات اللي عندهم واخر العروض والتخفيضات اللي دايرينها. هنايا الصالونات كيف ما كتشوفوا، اثمنه اللي هي مختلفه، اثمنه اللي هي على حسب الجوده. هذا صالون ديال الجلد، ديال ال cuir، داكشي باش داير الثمن ديالو هكذا. حقيقة عندهم التنوع بزاف، التنوع عندهم، الصالونات le choix، عندهم كلشي، صراحة كلشي عندهم زويون. هذا انا حاولت نصور لكم حتى الاثمنه ديال كل حاجه. هذا 13000 درهم اولا 13500 درهم. هنا دائما هما دايرين لكم واحد الكتالوج فيه الثوب باش تبدلوا اللون ديال الثوب. هذا 12000 او 13000 درهم، هو هذا زوين صراحه. اللون انا اللي شفت بان اللون دارج عندهم واللون اللي على الموضة هو الازرق والاصفر، خادمين به بزاف. الازرق والاصفر خادمين به بزاف صراحه. هذا ال meuble ديال التلفازه، ما كتشوفوا الاثمنه، حاولت نصور الاثمنه. هذا صالون اخر في الزرق ومدخلين فيه مخدات في الصفر. هذا كبير، صالون كبير. ما كتشوفوا الثمن ديالو، الثمن شوية طالع، 28 الف درهم، قريب من 3 المليون. هذا الثمن شوية طالع، غالي. هذا صالون صغير، واحد الالية صغيره، ولكن كاين على حسب الاذواق ديال كل واحد. هنا راه دايرين واحد الكتالوج هنا اللي بيبدل اللون او اللي بيبدل الثوب، هو كيختار، تختار اللي بغا، اللي بغيتو، وهما كيخيطوا لكم بحال نفس الموديل وعلى حسب الكتالوج اللي حاطين لكم ديال الثوب. هنايا كتشوفوا هما الالوان ديال المخدات، الالوان ديال الثوب، ديال ال canapé، ديال ال fauteuil، كلشي حاطينه. هذا 15000 درهم، عريض هذاك ال canapé، هذا راه هو عريض، جميع الالوان وجميع الاذواق وجميع الاشكال، دايرين التنوع، يعني حاطين عروض اللي هي مزيانه في العين كتبان. هذا ثاني شكل اخر ديال ال meuble ديال التلفازه. هذا انا هذا هو اللي عجبني. هذا صالون زوين، ثمنه مزيان، كبير، بحال شدينا جوج صالونات من داكشي اللي كنت كنوريكم قبل، وحتى الثمن ديالو مزيان مقارنة مع داكشي اللي شفنا حنا 15000 درهم غير النص ديال هذا. هذا راه 17000 درهم، ولكن راه كبير، توبو زوين بزاف. هذا صالون كبير بحال درنا جوج صالونات من داكشي الاول. هنايا الكنابيات دايرين هذا الشكل ديال الكنابيات، هانتوما هذا ب 6250. هادو دائما كيكونوا غاليين حتى في الاستقبال وفي الاخرين، كلشي هادو كيكونوا باقي طالع عليهم الثمن ديالهم لانهم دارجين على الموضة. هذا صغر من داك الاولاني ديال 5000 وشي حاجة. وهذا شكل اخر، هذا غالي صراحة، هذا غالي داير 9000 درهم او علينا 10000 درهم غير واحد canapé واحد. هنايا صورت لكم المرايات، المرايات عندهم زوينين، حتى الاثمنه مزيانه لان الثمن ديال المرايات هو هذاك. كتشوفوا اشكالية مختلفة كيداروا في الصالونات، في الدخلة ديال الدار. هانتوما هاد الشكل عاوتاني 1850، معروفين هادو بلا راه غاليين اصلا، واخا تقلبوا كنقلبوا كنلقاوهم ديما غاليين. هادي عاوتاني عندهم اشكال بزاف. هنايا دزت البيوتا ديال النعاس، عندهم اذواق ليا مختلفة على حسب كل حاجة. كما شفتوا اللون الدارج هو الازرق، هنا ال gris، الصفر، كيمشيو ديما في هاد الاشكال. هذا من ال MDF، هذا ماشي خشب. هادو خص الواحد الا دارو يحافظ عليه، يحافظ عليه مزيان، ولكن مزيان في النظرة، في الشكل. كيف ما قلت لكم، جميع الاشكال والاذواق. انتم كتشوفوا، انا حاولت نصور لكم هنا الاثمنه ديال كل حاجه، ديال table de nuit، ديال بلاكار، ديال كل شيء. قربتكم انايا شوية من كيتيا، درتو معايا واحد الجولة اللي هي خفيفه. كيف كتشوفوا هذا شكل اخر. كلهم زوينين، كل واحد على حسب الذوق ديالو. بلاكارات، هاد اللون زوين ديال الكويت. وهنايا غادي تشوفوا احسن ركن عندهم ديال بيوتا ديال النعاس. احسن حاجة عندهم هادو ديال الخشب الصلب، هادو احسن حاجة، لانهم ما تيتقشروا ما تيطرى لهم والو، لانهم من الخشب، ماشي داكشي غيتكب فوق الماء ويتنفخ ولا. هادو شريتيهم غادي يبقاو مدى الحياة، حتى نهار تتعياي منهم. زوينين بزاف، كيصبروا كيبقاو، يعني من الخشب ال bois massif. نتوما كاينين هما اصلا ما دايرينهمش بزاف، لان ديما ال bois massif هو اللي غالي عندهم، لا في كل شيء. اي حاجة تكون bois massif كتكون غالية مقارنة مع داكشي اللي وريتكم قبل، فهادو اغلى ما كاين. ولكن راه ماشي غيضربوا لكم عام ولا عامين ولا 3 سنين، كيف ما قلت لكم الا بغيتوهم بقاو لكم حتى مدى الحياة راه كيبقاو زوينين بزاف. غالي الثمن ديالهم ولكن زوينين. تقريبا عندهم هاد الناموسيات هادو راه الموديل ديالهم ربما 12 عام ولا 14 عام وباقي ما ماتش الموديل ديالهم، ديما نفسهم الصح والعمل. هانتوما كيف ما شفتوا البلاكار ديالهم هو غالي بزاف، 17000 درهم غير البلاكار. كاين راه خشب اللي يشري هادشي بلا بلاكار. هذا هو الركن الممتاز عندهم. هنايا وريتكم شوية النوامس ديال الدراري الصغار، الناس اللي ما كتكونش عندهم المساحة كبيرة في البيوت تاع الوليدات، حسن يديروا هاد وحده فوق وحده. هادو تا هما bois massif، تا هما خشب، الثمنه ديالهم واخا هكاك مرخفه. هنايا نتوما كيف ما كتشوفوا هنايا مريت لكم، مشيت من البلاصة ديال les tableaux، البلاصة ديال الماعن اللي كنحماقوا عليها، اولا حنا يمكن كنحماقوا على كلشي حماقوا على الفراش، الماعن، كلشي. هنايا les tableaux عندهم بزاف ديال الشكالات. هنايا المخدات، مخدات زوينين، هادو ديروهم فوق النوامس ديالكم ديال بيت النعاس اولا في الفوطويات ديالكم، في الكنابيات، تسوقوا بهم كيجيو زوينين، كيعطيو واحد اللمسة. هنايا المخدات بالجميع الالوان وجميع الاشكال وجميع الاذواق. شو هاد اللون هذا شحال غزال، الالوان اللي هي الترابيه. هنا دايرين الالوان الترابيه، فيهم البوفات، المخدات، الستائر ولا الخوامي، كلشي مقادينه ومسقينه. اللحيفات الصغار اللي كيترماو على الرجيلات. كتشوفوا البوفات، كل حاجة والاسمنه ديالها. هنا كيف ما كتشوفوا كيكونوا مخدات ودايرين ليهم الردويات اللي يتماشاو معاهم، بحال هادو تسبقوا بهم النوامس ديال ال rideau، كيجي التناسق. هذا لوين رائع، لون رائع هذا صراحة. ألوان اللي هي ترابية وهادئة. كاين عندهم بزاف ديال les articles. والحاجة اللي عجبتني عندهم بزاف عاوتاني هما المنطات. المنطات عندهم اثمنه مزيانه تقريبا، كاينين ديال 250 و 350 درهم، تيختلفوا في الثمن. هانتوما كتشوفوا لون واحد وسخان وكبار، هانتوما 250 درهم. وكاينين ديال 350، هادو عندهم زوينين سخانين وغلاضين زوينين. نتوما كيف ما كتشوفوا فيهم اللوينات كلهم، فيهم ال rose، ال grenat، الزرق، ال gris، زويونين. هادو عجبوني بزاف. وهنا les couettes، هو les couettes عندهم غاليين ديما، كيتيا les couettes ديالهم راه طالعين في الثمن. هانتوما كيف ما كتشوفوا كاين اللي ب 1200 درهم، كاين اللي كل حاجة الثمن ديالها. les couettes يكونوا غاليين. هنا دزتنا البلاصة ديال الديكور. كما كتشوفوا هادو هما اللي دارجين على الموضة ولاو كيتعلقوا حتى هما بلاصة les tableaux، كيتعلقوا ديما في الصالونات. هادشي اللي ثمنهم غاليين شوية، غاليين ماشي غاليين شوية، غاليين. هانتوما هادو انايا دزت البلاصة ديال المعان. هاد المعلقة هادشي دايرين فيهم برومو، ناقصين فيهم تقريبا كلشي، هما ناقصين فيه دابا. زوين من هاد القريعات ب40 درهم ديال العصير. مع الطبيصلات. هنا هاد ديال البيتزا حاطينها، ديال البيتزا مغلينها، انا شريتها من بيم ب 40 درهم وما حاطين ليها 140 درهم، زايدين 100 درهم ونفسها تماما. وما كاين عندهم حوايج اللي زايدين فيهم، حوايج اللي ناقصين فيهم، كيختلف. شي حوايج ديما تتلقاي هكا وتتلقاي هكا. انت الطبيصلات هادو كلشي ولا ديال الرخام، بحال الحجر بحال الرخام. حتى في bricolage تا هما دايرين نفس الثمن ديال كيتيا. بيم اللي كتحط مرة مرة شي حاجة كتجيبها من هذا الشيء هذا وكتحطها صراحة بثمن ناقص بزاف عليهم، ونفسها حتى الكرتونه كلشي بحال بحال. هنايا عندهم هادو زوينين، الواحد كيشوف كيقارن ديما، الواحد كيقارن ما بين المحلات وكياخد داكشي اللي ميسر ليه. هنا هادو ديال الخشب اللي كلشي داير دارج على الموضة. هادي حتى هي فيها السيراميك الوسط، هادي اللي حداها ديال الباربيكيو ديال القطبان. تفننوا يعني تفننوا في الخشب بزاف، لا حاطين هادشي ديال الخشب بزاف زوين صراحة. كنتمنى ان هاد الجولة اللي درت معكم واللي درتو معايا تكون عجباتكم، ونكون قربتكم من اخر العروض ديال كيتيا والتخفيضات اللي هما دايرينها. هنايا غادي نوريكم واحد ديك المقلات العجيبة اللي كنت شريت انا من الفنيدق. شو هما هادي زوينة، فيها هاد زوينة للوليدات، تقدوا ليهم كاب كيك ويجي فيهم هذاك الرسم هكاك، غير هي غالية شوية، غالية مابقاش نقول لكم شوية، دايرة 250 درهم، 250 درهم. ها هي شكل مختلف صراحة، هاد النوع هذا راه ما كاينش غير عندهم. وهنايا البلاصة ديال الحمامات، ما قلت لكم راه اللون الاصفر دارج واللون الازرق هو اللي كاين بزاف على الموضة. انتم كيف كتشوفوا اللون الازرق، هي الالوان كلها كاينه، ولكن هاد الاصفر دخل ولاو مركزين عليه. ايوا كنتمنى كيف ما سبق وقلت هاد الجولة هادي تكون عجباتكم وتكونوا شفتوا فيها معايا شوية التخفيضات والعروض اللي دايرين كيتيا، ونكون قربتكم منها. ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا لي like وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء، وتدقوا على الجرس باش ديما يوصلكم كل جديد. دائما الجرس هو اللي مهم، اهم حاجة هي الاشتراك والجرس. يعني كيقدروا يجيو الفيديوهات ديالي يتحطوا وما كتشوفوهمش. اذا هادشي اللي شفناه، كل حاجة باقي بالثمن ديالها. هنايا صورت لكم الكيسان. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، مرحبا بكم.